عليك اختي؟ الحمد لله، انت بخير؟ الله يبارك فيك، يحفظك. رمضان كريم. الله يكبر بك اختي وربنا اكرمه ان شاء الله. معك اميمة، 20 سنة، من واحد برشيد. ايه مرحبا لاله اميمة. ايوا بغيت شي ولد الناس الا كان كيسمع ليا. ايه مرحبا، علاش لا؟ ما عمرك ما تزوجتي؟ لا باقي. كيجيو الخطاب باقي ما كيعاودوش يرجعوا. لا انا اللي ما كنبغيش. علاش؟ ما كيكتبش الله، انا ما كنبغيش. لا ما كنبغيش بوحدها وما كيبغي ما تيكتبش الله بوحدها. علاش ما كتبغيش؟ خلي كيف ما تتبغيش. شوف عم العبوب، عرفتي انا اكثر وحده غتهضر معاك وكيجيوها اكثر من 30 واحد كيخطبها. ايه 30 واحد؟ علاش اكثر من 30؟ دابا انت عندك غير 20. وحق العالي العظيم انا متيقك، انا غير نحسبو شحال تيجيوك في العام من واحد. وعرفتي انا راه ملي جاو كيخطبوني ملي كانت عندي 14، في 6 سنين جاوك 30، اكثر من 30. وفي 6 سنين جاوك اكثر من 30 واحد. وحق العالي العظيم فضل مزيان. ولا متيقه قبل ما تحلفي. علاش غادي تحلفي؟ راه تبارك الله راه ديري. وعلاش ما تزوجتي حتى واحد من هاد 30؟ ايوا شي وحدين ما بغاوهمش الوالد والوالدة، وشي وحدين عندي ما عمروش ليا عيني، ما كاينش على ما تحط الراس في هاد الوقت. ما كاينش على ما تحط الراس، ما عمرولكش عينيك، ما خدامينش واقيلا. وهاد 30 هادو انا غادي نعاود لك مؤخرا على واحد كيخطبني، نعاود لك عليه الا بغيتي تسمعني. واخا نسمعك. غوتي وحيدي ال haut-parleur باش نسمعوك مزيان، ولا حيدي les kits ولا هذاك الشيء باش نسمعوك. ايوا حيت انا كنهضر غير بشوية مولين الدار داكشي علاش. واخا. ايوا مؤخرا جا واحد كيخطبني من كازا، سمعنا كازا قلنا شي وحدين زعما ملي كتسمع كازا زعما تقول حنا نبعد. ايوا صافي درنا الغدا الحلوى داكشي، عارف المغاربة الكرم والجود داكشي. ايوا صافي وجدنا، جا غير هو وماماه اختو. مني جاو هي اختو هي اللي كتهضر، هي اللي صايقه السفينة بحال بغينا نقولو. هو ما قال حتى شي كلمة. كلشي هضرت فيه اختو. اختو بقات كتهضر مني جات وهي كتهضر سكتت. واحد الراجل جا معاهم عمو. عاد دابا قلتي لي جا هو وماما. هو وماما وعمو. واختو؟ اختو. علاش ديروا لهم النوبة عاد تحطهم كل واحد بلاصتو؟ وقولي جا هو وماما واختو وعمو. علاش زعما جا ماما هو واختو ها هما دخلوا زعما بحال كتعاودي لي القصة كيفاش دخلوا من الاول. سيدي قلت لك جلسوا بحال هكا بداو كيهضروا في هادشي ديال الزواج. جلست انايا بداو كيهضروا صافي. هذيك البنت ما قبل الزواج سكتت الوالد، سكتت هذاك عمو، سكتت الولد، هي اللي بقات كتهضر. هادي امو سالات على خاطرها. امو وناضت. امو هي والبنت. هي تزادت امو. زيدي. قبيلة كانت اختو اللي كتهضر بزاف، دابا امو شوف مسكينه هاد البنت هادي شحال كتعاني. بقاو كيهضروا غير هما بجوج صافي. ناضت البنت لبست سبرديلتها وناضت، قالت لهم يلاه. الولد ما كانش لبست سبرديلتها وناضت. هي اللي جات هي اللي نوضتهم. واش هذا هي عليه الناس هاد البنت؟ قلت لك واش هذا اللي اختو هي اللي كتهضر؟ لا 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 لا، كانت اختو هي اللي كتهضر، ما عندنا ما نديرو به. برافو عليك، لاباس عليك. امو فاش خرجت قصة وحده، اما بحال هادو كاين بزاف. لا هذه هي قصة. دابا امو فاش ناضت خرجت هي الاخرانية، تا لبسات اختو الصنداله عاد خرجات وجابوا لكم شي حليب وتمر ولا؟ لا والو، كرطونه ديال السكر ما فاتوهاش، حنا خسرنا بزاف ديال. واختو تا لبسات الصنداله عاد قلت لهم الله يعاونكم. واختو راه حقرتنا حنايا، حيت حنايا في العروبية والباديه. بدات كتحكر فينا حتى هذيك الساعة باقا ما شافتنيش. وبعدا بلاتي ما دخلاتش في الصندال تا لداخل. لا حطت تحت الباب. ما بقات سبرديله ولات ما بقات سبرديله. ما بقات سبرديله. دخلات في سبرديله وتحولات لصنداله. والله يدير لك تاويل الخير. حنا نشوفوا لك اختي شكون اللي لا عيط لك شي واحد ان شاء الله تكملي 66 ان شاء الله. بلاتي. انا بغيت يكون عنده من بين 20 و 30. يكون عنده شنو؟ بين 20 و 30 يكون راجل ونكون نعتمد عليه. واخا اختي واخا. شوف ماشي مهم شنو عنده، المهم يكون خدام. وهذا مسكين، هذا مسكين اختو كتهضر عليه امو الله يرحمها، لو كانت امو كاع ما دير له بحال هكا، كون راه هي اللي هضرات وكل شيء، عاد اختو هي اللي مسيطرة. هي اللي مسيطرة في الدار وحنا باين لينا كل شيء. ما بقاتش امو جات معاه. والله يرحم لك الوالدين، تحية لك. دابا نعيطوا لك الا عيط شي واحد، يلا.